أطيب عطر تاخذوه بحياتكم كلها ومستعمليه بحياتكم كلها، من صدق أطيب عطر. 48 ساعة يظل بالبيت، يجنن. عمركم خسارة إذا ما تجربوه، عمركم خسارة. مساء الخير، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وعافية وسلامة ورزق وسعادة وطاقة إيجابية وكل شي حلو. أحبكم ومشتاقة لكم هواي، ورجعت وياكم بثيم جديد بالاستقبال، هو ثيم الليمون. انتوا تقولون ملاك الليمون ينحط بالمطبخ ما ينحط بالاستقبال، بس أنا أقول لكم كل شي وياي حلو عادي. أنا يعجبني أحط ليمون بالاستقبال، يعجبني أحط ثيم القهوة، يعجبني أحط ثيم أي شي راجع إلي وبكيفي. تمام، انتوا راح تحبوه أصلا، ما عليكم حتحبوه. ها لا تنسوا حبايب الاشتراك بالقناة، ودزوها القناة لكل أحبابكم وأصدقائكم وصديقاتكم، بعد تكبر القناة أكثر وأكثر. ولا تنسوا تفعيل زر الجرس ولايك وتعليق حلو مثل وجهكم الحلو العسل هذا. أحبكم كلش هواية، أغلى المتابعين عندي. هنا شوية ثيم بالاستقبال وشوية حركات وبركات تعرفوها. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، لبيك الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك لا شريك لك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، لبيك إن الحمد لبيك، لبيك لا شريك لك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، متى لك والملك لا شريك لك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله الله. ليش الأصابع خمسة وليش مختلفات؟ بعدد أهل الكساء وبيهن شكم سر. خلنا نشوف كل إصبع يمثل إيش استنادا على الدليل العقلي ونفس. إصبع الوسطى يمثل المختار النبي كبير الخمسة، هو اللي ينهي واللي يأمر. السبابة علي مرافق رسول الله، علي قد النبي بس بالعمر أصغر. حيدر والرسول النصرة والإسلام، ومن تنتصر لاحظ بيما تأشر. الأصبع البنصر فاطمة الزهراء، بنفس المستوى هي وعلي الدر، زوجهم رسول الله نور بنور. ما لاحظتوا ليش الحلقة بالبنصر؟ الأصبع الخنصر يمثل الحسن بالتصنيف، الحسين الإبهام بقصره متحير، لو رأس الحسين على الجسد موجود شافتوا الإبهام بمستوى الخنصر. معزول الإبهام عن الأصابع ليش؟ لأن لا يوم كيومك يا إبهام الحر. هالسعوج الأصابع باوع الكسرات، احسبهم مش قد وبالعجل فكر، 9 كسرات يعني ال9 معصومين انجمعوا بجفك وانت ما تشعر. صوري خلي على اليوميات. ايه قلت لها انت ما تريد. اي والله، وهسه تقولوا له ملاك شنو ايش لبيك اللهم لبيك، جبتينا عيد الاضحى وياك صدق كذب بعد وقت. انا اقول لكم احب لما من الصبح انظف وعليها لبيك اللهم لبيك، احس باجواء العيد، ليش ما ادري. بس يا جبت لكم عيد الاضحى المبارك من وقت، شكو بيه صح لو غلط؟ شكو اكو بيها شي؟ لا ما بيها شي. هنا أنا بنت حماتي نعرفت عفاها كلي، ورحنا باركنا لها، وإن شاء الله يا ربي يدوم النجاح للجميع ودوم التميز والتفوق جميع طلابنا المجتهدين اللي يثابرون ويقرون من كل قلبهم، بينما طلابنا المغلسين ويقولون على الله ويقولون ما نعرف، لا هذول ما أتمنى لهم النجاح حرفيا. تقولون ملاك ليش تصيرين خبيثة؟ بس أقول لكم أنا مو خبيثة، وإنما بعد نطلع جيل مستقبل حلو. هسه كل الكليات قاعد يطب الزين والمو زين، قاعد يطب الكسلان والشاطر. ليش؟ لأن بسبب الدخول شامل، بسبب الواسطات، فدي يصير هالشكل، يتساوى اللي دا يقرأ 24 ساعة ودا ينام على الكتب، ويتساوى اللي مقضيها نوم ولعب ودا ينجح حاله حال هذاك. فهو أحسن شي التربية هسه سوته، ووزير التربية هسه سواه أحسن شي، هو لغى الدخول الشامل، وهذا أحلى خبر سمعته. بعد ما حد ما يتساوى ويا الثاني، الصراحة اللي يتعب واللي يقرأ ما يتساوى واللي نايم للضحى ومقضيها لعب ويقول حيسوون الدخول شامل وراح أنجح لأن أنا عندي حظ وعندي واسطة وعندي وعندي وعندي. صح لو غلط؟ تاخذوها بالعقل زين، وبعدين راح تعرفون شنو معنات دا أحكي أني. مو بس أوكي أتمنى النجاح للكل، بس أتمنى الكل ينجح وبنفس الوقت الكل يقرأ ويثابر ويتعب.